عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير داخل المغرب، خارج المغرب. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ جمعه مباركة ان شاء الله، باش ما تمنيتو بالهنا والراحة وراحة البال. الله يرحمنا ويرحم والدينا ويرحم جميع موتى المسلمين يا ربي في هذا اليوم الجمعه. المهم احنا طلعنا الفليسات، هما باقيين مسدود عليهم. مصطفى راه خدا هذا القفيز كبير، ولكن ملي كان جايبو خسر ليه مع حزمه بواحد القنيلبه، ولكن تخسر ليه هذاك التحتاني. المهم راه مصطفى غادي يجي يشوف معكم، هذا هو اللي غادي يقول لكم عليه. المهم اخوتي، شوفوا شي الحميمات، وانا رفيقه بكري انا مسيقه، خرجت الحيل، خرجتهم قبيله، سيقت ليهم، قاديت ليهم. المهم سيقت هنايا وقاديت. ايوا خوتي، غنمشيو عند الحميمات، ها هما مساكن، ها الحميمات ديالنا. خوتي، راه مصطفى دابا كيعطيهم الدواء، تبارك الله راه واقفين مقادين، حيت دابا قريب اللعب. عطاهم دابا راه تقريبا شي يومين ولا 3 ايام، وكيعطيهم واحد الدواء باش يكونوا مزيانين. ها هما مساكن تيطلعوا علينا، ها همايا. وهاد التحتانيين راه ما غيلعبوا ما والو. هاد التحتانيين ها همايا، هادو راه تزوجوا، راه البارح مصطفى دخلهم. وهادو ها هما حتى هما راه كانوا شحال هادي مجين جنيحه خوتي، سماها واحد المتابع. وفيفي هو هادي هنا، راه ما كيتلفوا ليا السميات ديالهم. هادو راه بيضه، راه بيضة هادي، وهادي وقيله حتى هي بيضه، راه شفتها ما نعرف. المهم مصطفى اللي عارف هاد الشيء. المهم انا كنتسنى مصطفى يطلع باش نشوفوا الفليسات ونشوفوا ال programme ديال مصطفى كي غيكون. جيت معاك نيشان. السلام عليكم، كي دايرين العائلة الكريمه؟ كي دايرين؟ بخير هاني؟ وليت كتسبقيني اختي في التصوير. اه، وانا راه سيقت وقاديت وصوت. المهم ولكن مرحبا وزيد القدام، كل يدير رزقو، اغناني الله من فضله. اليوم الجمعه، ان شاء الله جمعه مباركة عليكم كاملين العائلة الكريمه، وكنوجهوا واحد التحية لولدنا نجيب، وكنوجهوا واحد التحية لولدنا محمد. من الجزائر. شكرا لناس الجزائر، شكرا لكم خوتنا. والعائلة الكريمة كامله، راه الناس اللي عندي في الواتساب راه كنلوح لهم ديما جمعه مباركه. اليوم غنلوح لهم من الفيديو جمعه مباركة العائلة الكريمة ديالي كاملين، وتحية لكم والله يحفظكم. مصطفى، اللي بغى يتواصل معاك ها النمرة ديالو 06 84 86 53 55. 55، راه لايح ليهم النمرة ديالي. المهم اللي بغى يتواصل. المهم قلت لهم على هذاك القفيز اللي شريتي مصطفى، عاود لهم كيفاش خسر ليك. لا، دابا هذا قفز قديم. مهرس. شريتيه. ولكن ما كانش مهرس، تهرس لك فيه في الطريق. المهم هو شوية راشي وداك الشيء، ولكن ما درتو في الموتور وتهرس ليا. تبارك الله زوين هذا كبير. بغيت ندير فيه هذا ان شاء الله. باغي ندير فيه هذيك الجحموميه حيت هي كتبغي هي التساع، ولكن غنعاود نصاوبو ونصلحو، وملي غنصاوبو ونصلحو ضروري نبارطاجيه معكم ان شاء الله وتشوفوا كيفاش غيولي. المهم غنديرو فيه الجحموميه ان شاء الله. انا غنحاول ناخذ ليه الفوقاني هذا ونحاول نصاوب ليه شي تحتاني. باش غتصايبو؟ بالعود؟ شوف، هذيك الساعة غادي يبان لي ال plan اش غندير. مصطفى راه فنان كيما قلت لكم اخوتي. المهم خصني انا نردو قفيز زوين وداك الشيء، وغادي نعاود نصبغو وغنبارطاجي مع العائلة الكريمه. ودابا غادي يشوفوا الفليلسات. الفليلسات دابا. الحمام العائلة الكريمه، راه هاد الايامات راه يتقرب اللعب. قلت عليهم. ما كنطلقوش. قلت لك راه داواه كل حمام. دابا كاين عند الدواء. هذاك الشيء اللي كاين. ها يوسف ولدي الحبيب ديالي، الزين ديالي الحبيب. ها يوسف ها هو. لكن عمر مرحبا وزيد القدام. يلاه. حل عليها الفلوس تيشوفوا. حل عليهم، بلاتي يا بلاتي، اري هذيك المعيلفه. واخا. بلاتي هاي. فين هي المعيلفه؟ بقيت قلبي. المعيلفه ما بغيتش نقطع، بغيت نديرو فيديو كون واحد ما فيا ما يمونطي. الفليسات دابا راه غيبغيو مساكن، دابا اليوم الجمعة يبغيو يفطروا. انا عطيتهم الصباح ومصطفى دابا تا هو عطيتهم. كنعطيهم انا العائلة الكريمه، ملي كنعطي الحمام ياكل. ها هو با يوسف. حبيب ديال. يلا سير. سمعتي؟ كنعطيهم ياكلوا. لا ما كتعرفي رانا عطيتهم. ها انت مع قال لي تعطيهم السي كريم. لا السي كريم خايبة انت. بصح. شو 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 كيطيروا كيطيروا، شو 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 خطير، شو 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 شو. راني عاطيهم الماكلة مصطفى. شتي راه الماء، راه مصطفى راه خدا ليا هادي ديال الماء وهاديك ديال. المهم راه كنظف ليهم باش كنبدل ليهم مرة مرة. ماش. وهاد الفليسات. الماكلة اللي باغيين هما. شو تبارك الله. راه علمتهم. مخشيين كاملين فيها. علمتهم القمح. تخشاو كاملين مصطفى، وخا القمح كبير كياكلوه. صافي دابا حيت تبارك الله تبارك الله، بلديين تبارك الله، اللهم بارك. اما راه سيرين كيكبروا. كل يدي رزقو، اغناني الله من فضله، ما كاين معاه مرحبا وزيد القدام. مع بيسومه بيسومه مصطفى. العائلة كريمه، راكم عارفين حنا ديما النشاط الحمد لله. الحمد لله. وفرحانين وكنرضاو بامر الله، وهذه هي الحياه، ضروري الصبر. قال لك بني وعلي وسير. هادشي اللي خلي. كاين، هادشي اللي كاين العائلة كريمه. حنا تنبارطاجيو معكم الاجواء ديالنا باش الناس هما يفوجوا شوية ويضحكوا اللي كبار شويه. بحالنا، اللي كبار بحالنا، الدنيا راه فايته فايته الدنيا. هادشي ما اللي كاين. تبقاوش عاد الاولاد الاولاد الاولاد، تهلاو شوية في راسكم. داكشي اللي كاين. ها الفليسات، إيه، تبارك الله دغيا غينفضوا مصطفى. ها بلاصتهم راه سخونة وزوينه ومقاده. راه يوميا اخوتي كنحيد هذيك البلاستيكه وكنعاود ننظف لهم الاخرى، دايرة ليهم السكون. المهم دابا هادي هي القناة ديال باكم مصطفى، القناة العائلية المتنوعه، ما كاينه. هادشي اللي كاين. مرحبا وزيد وريتي القدام. الحمام ولا لا؟ وريتهم الحمام، وزيد بغيتي توريهم شي حاجة اخرى. هو كلشي مسدود عليه دابا. جلس عليهم اللي مسدود عليهم. غادي نوريهم. دابا راه ما غاديش يطلقوا مساكن، ولكن تبارك الله راه ولاو. ها هما دابا كلشي لداخل، ها هما. سلطان، كي كان وريتهم سلطان سلطان. سلطان عايز جيبي يروح سلطان. السلوك، ها هو باغي يخرجوا. عرفتي الصباح انا كنسيق هو كيقرقب كيقول حلي عليا. شو oui، راه دار مع والو ما يخلي يضربهم، ما يخلي حتى واحد يجي. سلطان سلطان، بغينا نخرجوا ولكن وهادو راه الجويجات اخويا العائله، وريتيهم الجويجات. هذيك التحتانيه مبيضه، وريتها لهم. هادي جويجه، لا او هادو اللي مبيضين. هذوك مبيضين، الفوقاني مبيضين. لا. حيت مصطفى اللي مقابلهم اخوتي هاد التحتانيين. لا دابا كلشي كنتريتيهم دابا. هادو حتى حاجة هادو تزوجوا واقيلا ياك؟ اه مجاوجين هادو صح. سميتهم هادو؟ هادو هادي سلطان اللي كانت مع السلطان. وذكرها واحد الصديق جابوا لي، راه قلتها لهم، جابوا القاطيح مسكين. اش غنسميو مصطفى هذا؟ باقي ما مسمينو سموه ما مسعود. والو. سميوه مسعود. بغيت نسميه الغريب على الاخر. سميه الغريب. غنسميوه الغريب. نشوفوا حيت الرأي هذا ديال ديال العائلة الكريمه. حيت هذيك القصة ديال الغريب دازت عندي وما بغيتش الناس اللي ما عارفينش قصة الغريب يدخلوا. راه الفيديوهات الاولين يشوفوها. هذا غندير ان شاء الله نسميوه الغريب. الغريب صافي. التكير هذا غنسميوه الغريب. ها هو راه جاوجتو، شفتوه، ها هو ها هو. تبارك الغريب والسلطانه. غنشوفوا ولادهم هادو، ما عنديش كاع ولادهم العائلة الكريمه. السلطان راه ايوا هذا هو الصدام، هذا الصدام اللي سماه ذاك ولدنا عبد الله اللي في فرنسا. هذا هو الصدام، اختو جوهره راه كاينه الفوق، مسماهم. اييه. المهم اخوتي سمحوا لينا على هذا الفيديو، من فيديو خفيف ظريف. المهم باش تعرفوا الاخبار ديال بيسومه مصطفى والقناة ديالو والحميمه ديالو فين وصلوا. انسان لا كاين الصحة كاين كل خير. هذاك الشيء اللي والحياة راه كتستمر بالصبر، ما كان صبر ما كاين والو. صح نيت. وحنا راه تنحبكم في الله العائلة الكريمه، والله يحفظكم والله يصلح خوتي. لكم وليداتكم. like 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 خوتي، فضلا الله وسعونا. يعاونكم وتبارك الله عليكم. وما كاين عمر مرحبا وزيد القدام، كل يدي رزقو، اغناني الله من فضله، والسلام عليكم ورحمة الله نتلاقاو خوتي تعالى في فيديو جديد ان شاء الله. وبركاته. وشكرا لكم بزاف، وبارطاجيو فضلا ليس امرا، وديروا like. شكرا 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 لكم بزاف، نتلاقاو في فيديو جديد.